على لحظة فكرت اني اروح اسوي عملية حتى تتقبلني الناس، لان تسيء علي بسبب جسمي، بسبب وزني. خلينا نقول الفستان كان ما مناسب، الاختيار للفستان وللبس كان ما مناسب، بس أنا ما استاهل يعني واحد يغلط علي ويفشر علي ويسبني ويشتمني ويأذيني أبدا. أنا مو فاشينيستا، أنا مو blogger، أنا مو صانعة محتوى عن الأزياء وعن الملابس، ولا أني عارضة أزياء أبدا. أني بنية جاية داخلة لهذا المجال، دا أقدم شيء حلو. على كيفكم شوية وياي، انتظروا الأشياء الحلوة راح تشوفوها وشفتوها أنتم. أنا ما رديت على أي أحد أبدا. ما راح أقول إنه أنا احترمت وجهات، هاي مو وجهة نظر، هاي إساءة، هاي مو وجهة نظر.